بعد ما قعدنا مع العميل وعرفناه السولوشن بتاعنا وقدمناه له بصورة سولوشن وعملنا له بروف اوف اور سولوشن، لازم برضو نعرف العميل ان احنا able to implement، ولازم نطمنه على ال ability to implement السولوشن ده، وانا اقدر اعمل ده 100% quality. طيب هو العميل دايما بيبقى محتاج يسمع ايه؟ محتاج يعرف ايه؟ ان السولوشن هيتديليفر في الميعاد المتفق عليه، اللي هو deliver with commitment as promised. سواء كان انت بتقدم برودكت، فالبرودكت ده مثلا بيجيله تشيبنج من بره مصر، فانت بتقول له ان انا هسلمه لك في خلال شهر، فالعميل محتاج يتاكد فعلا ان هو هيتسلم في خلال شهر. محتاج يتاكد ان السولوشن ده هيتامبلمنت بشكل افكتيفلي، ما هو مش اي امبلمنتيشن وخلاص، لازم الامبلمنتيشن ده يبقى افكتيف يبقى مؤثر، يبقى يغير الفيدباك. يعني لو انا مثلا عندي مشكلة في النتورك بتاعتي ومحتاج ان انا المشكلة دي تتحل، لازم implement solution يحل لي المشكلة، مش implement solution وخلاص. هذه فكرة implementation effectively. لازم يبقى الموضوع it worth البيمنت، يستحق الفلوس اللي انا هدفعها عشانه. تمام؟ فلازم العميل يتأكد من ده. العميل لازم يتأكد ان انا هفضل دايما في ظهرك، هفضل دايما بشتغل معاك بالكاستمر سيرفيس، بسبورت السولوشن اللي انا قدمته لك فترة من الزمن، خلينا نقول سنة انا معاك فور فري، والسنة اللي بعديها انا معاك برضو بس بندفع كوست صغيرة، والسنة اللي بعديها انا معاك على طول. هنا بيحس العميل بتراست، وبيحس العميل بقدرتك فعلا على التنفيذ، وقدرتك على المتابعة، وقدرتك على تحقيق الأهداف اللي عنده هو. ما هو انت بتحقق له أهدافه لما انت بتبيع له السولوشن ده وبتقدم له السولوشن ده وبتخليه يشتريه، فانت بتحقق له أهدافه، فلازم يتأكد ان انت فعلا هتحقق له أهدافه بالمعطيات بتاعته، معطيات التحقيق بتاعته مش بتاعتك انت. لازم الموضوع لما يحصل بدماغه هو، بمعطياته هو، ما تاخدش قرار بداله، هو اللي ياخد كل القرارات. انت دورك جايدنس، انت دورك استرشادي عشان تعرفه الطرق الصح، وهو من حقه الاختيار من كل طريق. ما تسلبش حق العميل في اختيار الطريق الأنسب ليه من دماغه هو. بس على الجانب الآخر ما تقللش من المعلومات وما تخفيش معلومات مهمة تفرق في قرار الاختيار.